كان الله القادر يسوي يربط بين يوسف وبين ريا. ريا طفيلة ملانة براءة بتتشر حنه صفا وتنية، تسكن فيه طيات أحلامه، تكبر وتملى الكون حنية بنية بدو بالصيد تشاشي، تشيل كرباجة وسارحة سعية وتدقش من دخش الله الباكر تصدم تراوحة مع العشوية. وريا كمل جنيات في الحلة بتفتل وتحلب غنامية وشايلة الهاجرة مع الغنامة، ولما تقوقي كمل قمرية وربيت بين معزاها وابوها وامها ميتة سنين منسية. يوم الكارثة الغرت بومة سرحت في احلام الوردية وراح منها خمسة نعاج، راح منها خمسة نعاج، وفاكرة الشغلة تكون عادية وقاتلة يابا نعاج انطلقت. فجأة انطلقت في النارية وكشر وحمر ودنقر وصنقع وكنها قات برميت لجنية، قفل الكرنق وكتف قدامه، سرت له قناية وطاح في عظامه، كسر فوق قناية تتناول عن جاويه قلاها قلية. وريت كورك يابا بجيب، هرت تجليدا يابا بجيب، قطعت تقليبا يابا بجيب، قصيت ظهرا يابا بجيب، تف عظاما يابا بجيب، وحتى سنون شليل قداما يابا بجيب، وكنها ماها حتيت تكبدو بقطع فيها بلا حنية. ولما خلاص الحيلة انهدت وبقيت بين ميتة وحية، قالت لا يابا هدومي شرطا وخايفة الأولاد يضحكوا فيا. وقف انسند عينيه شرارة، فرحت يمكن سن غرارة، سل سكين ولسه بجوط وخير بين الموت والموت، اتكيك الشوم واقطع لك راسك ولا ارميك في البيرة ابني. رفعت شوفة على العيجاته وسالت وجفت دمعة سخية، وقالت له كم اسماعيل لابوه سوى الدائر وتراني ضحية، الا البيرة يا برحملي يمكن ربي يضاري علي. لفحها ودمعته فوق اكتافه وقصد البير في اتعس ليلة، وريت لوح لنعيجاته ودمعة شوق لي كل سخيلة، باقي صرارا لسه علين فرها كبشها باقي بليلة، وكل ما تدفق دم فوق هدمه تقول لا يا بعفاني مليته، وكل ما تدفق دم فوق هدمه تقول لا يا بعفاني مليتك، ودلني يابا وخذ لك دمة، وانا ببراك بباقي الحيلة اوصك اوصك سولي غنمك زربة، وبهمك شوف رش ديرة ضليلة، واسرح تعال السافل خرف وروغ للراحن جهة ميلة، وحرس يابا عليه باقيه وانفق ودي ان شاء الله قليلة، وابوها تقول مياه وابوها. وصل البير وداها بحيلة وقال لها قولا مو قول مؤمن، اخر يوم اري الليلة وتحت الدود راجيك تناكت، وبكرة عفنتك تغش العيلة وتبقى غبين تنفش الدابة. وقالت له دمعها هدى هميلة، يابا يابا ارجوك لا تقول لي الحلة ولا تقول ليهم ماتت علة، شان ما تشوه باقي سمعتك قول للناس خطفت قبيلة، يمكن ايامي تكون ما تمت وحاسة رحمت المولى بهيلة، اجيك والقاك عينك مكسورة وتبقى حياتك يابا زليلة. وابوها تقول ما ياهو ابوها، رفعها وكنها حاجة رزيلة، وطاحت جب في الجب مرمية بتصرخ تهتف يا يابا يا يابا يا بير ارجوك رفقا بيريا. هبطت صوتها ملت تخدم منفرة سرختها ما بتلم، ويا للهولة الجبلة حولة غبر الكافر وعاصي المولى، ظلاما يلوع فارس الجولة كيف بتغاوم لسه طفيلة. نامت ريا الحافة دبايب وشوك وعقارب بتن حيلة، شجاعا أغرع يسل سناته باقي عظام والدود وعويلة، رفقاته يقوق اندر بري السارحة الفازعة اللاعبة شليلة، وريا مربعنا كبد البير صوتا مبحة وجوفا نحيلة، وحتى الأرض حتى الأرض هرت صفحته وآنسنا العقروب وحشته. أما المأسى الهاردة الجوف شعرها كان لاك صار رميلة، ستوا الأرض طعامة وزادة وسنوا دبايب الجب قلادة، والعقروب فرشنوا وسادة، وريت عاين وعادنا الحيلة. يوم من دون ما ريت حس نزل الله رحمته بهيلة،
حاموا اطفال بحول الجب وكانوا بيل لعباها وجيله سمعوا ضجيج وهجيج وسكلب قصدوا الحله ورحلوا رحيله يكوكو وزردوا الحله كورك البير البير يا ناس الحله البير في بطنه بتصرخ طفله ونحن جميع سامعينه سكيله الا الناس ما ادوهم بال لانه البير مسكونه قبيله لموا الشفع وصولوا مبخره وحذروا ما هزولا يمشيله الا المولى انخط رحمته ما ظنيته العبد بسيله قام الفارس ودى الناير ولدا كان للحله دليله قال اناس بقي شيطانه حلف بطلاقه مشينا مشيله تب وقامت الحله وراه استعذى وترك الخوف بقفاه وسط البير والناير ثابتا فارس العرك البيعة وصهيله وناطره انس مجنا الشوم قاتلوا انس لكن مظلوم وطرز هايش خات اللوم الا الشوك باقيله مقيله وخفست ايده الشوك لا حده وصوته بقاله مسافة قليلة وهبش هبش اتناول باقي سبيبة مركمة مع طهشة هزيلة وكل الحاضرة نوع تتأسف وريح ساسة ولا بتوصف أما الناير مكشوط دهشة والف سأل في جوفه غتيلة إنت شنو وجاك شنو أهلك وين من ياتو قبيلة قاتلوا إنسان والدنيا رمتني بنت العز من عائلة أصيلة كيف والبير دبوبة عقارب قاتلوا إلهي رعايته كفيلة كيفك شهر زيادة تعيشي وعارف البير والدالة محيلة قالت له هناك ود الناير جاني رجل ذو وش الناير كان بالدين لبن إلى البل كل ما يوم بملال حليلة إن داير المعجزة تبقى أسية غارم بس بين يوسف وريا يوسف نبي خصاه المولى لكن ريا حكاية طويلة يوسف ذنبه أبوه بريده وريا أبوها إياه عدوها وهلوة حط النار بإيده وانهى حياته وطف جنديلة يوسف غير اخوانه رموه وحتما مو قاصدين انهوه سنختار دريب جلابه وبقع الضمضه بحول حميله وريا جنيته خمسا حاج ريا جنيته خمسا حاج وبير عليه الحايمه محيله ورغم الجب الجب لكن يوسف راجل وريا طفيله وريا مربعنا كد البير ويوسف قضى ليالي قليله والقران ما عدى دبايب في بير يوسف ولا عقارب ويوسف عاش فيك صورة الأمراء وديك يا الليلة سكنها حليلة يبقى الوطن أري اسمع بك يبقى تعقط وشالوا الشيلة ولا حكايتك لسه حكايتك كالعصفور واطياه الفيلة ولا حكايتك لسه حكايتك كالعصفور واطياه الفيلة.